السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو خاص للأطفال ومقلق للأمهات. زي ما انتم شايفين في العنوان، هو موضوع بالنسبة للناميات الأنفية أو اللحميات الأنفية بالنسبة للأطفال. إيش هي أعراض وعلاج الناميات الأنفية؟ ولكن قبل ما ندخل في الموضوع بدي أقول لكم نبذة بسيطة عن الناميات أو اللحميات الأنفية. الناميات الأنفية هي نسيج لمفاوي موجود في حجرة الأنف الخلفي، تبدأ بالظهور عند الست شهور بعد الولادة. وظيفتها إنه هذه بتاخد عينات من المواد اللي بيستنشقها الطفل والميكروبات، وبتنقلها للجهاز الليمفاوي لإنتاج الأجسام المضادة في كل أنحاء الجسم، وخاصة الغدد الليمفاوية. عادة هذه بتروح لحالها بدون مشاكل عند السن السادسة عشر 16، نتيجة للوراثة والتعرض للمهيجات والتحسس. غالبا تتضخم هذه الناميات في حجرة الأنف الخلفي، مسببة مشاكل كثيرة. إيش أهم أعراض الناميات الأنفية؟ الناميات الأنفية أعراضها: أول عرض انسداد الأنف بسبب التضخم والشخير. يعني بتكون هذه الناميات الأنفية خلف الأنف، فالهواء بيدخلش بشكل طبيعي داخل الأنف عند الطفل، وبصير عنده انسداد في الأنف وبيشخر طول الليل أو بيخنفر. تلاقيه الطفل نايم وفاتح تمه، في صوت للخنفرة، وبتلاقيه فاتح تمه أيضا. ثانيا، إفرازات الأنف المزمن نتيجة التسكير هذه الموجود في الأنف أو خلف الأنف. بتلاقي الجسم أو الأنف بيبدأ يدافع عن نفسه عبر السوائل اللي بيفرزها خارج الأنف. ثالثا، سوائل خلف طبلتي الأذن نتيجة المسكرة، فهذه بتضغط على قناة استاكيوس، فقناة استاكيوس بتسكر وبتتجمع السوائل في الأذن الوسطى. أحد فوائد قناة استاكيوس هي بتعادل الضغط الهواء بين الأذن الوسطى والأنف، وغالبا تفريغ السوائل والهواء من الأذن الوسطى عبر قناة استاكيوس. ونتيجة تجمع السوائل خلف طبلتي الأذن بيصير نقص في السمع، وطالما صار في نقص في السمع صار في تأخير في الكلام عند الطفل. رابعا، نتيجة التكرار التنفس أو انسداد الأنف، بيبدأ الطفل يتنفس من وين؟ يبدأ يتنفس من زوره أو من فمه، فبتلاقي في تكرار في التهاب اللثتين والحلق، وبتوسع الصدر، بتلاقي الصدر واسع زي هيك نتيجة التنفس من الفم. تلاقي توسع الصدر، وممكن الطفل يصاب بالربو أو ما يعرف بالأزمة الصدرية. خامسا، نتيجة الانسداد ممكن يسبب رعاف من الأنف. إذا أنتم وجدتوا الأعراض هذه، يلزم مراجعة الطبيب المختص للكشف على الطفل إذا كان عنده لحمية، أو إذا كان عنده لثتين متضخمات، أو عنده سوائل خلف الطبلة الأذن. توقيت العملية بالنسبة لعملية اللحمية إنه ممكن تنعمل على السنة، وممكن تنعمل على السنتين إذا سمح له إنه يتخدر. يعني طالما الطفل بيقدر يتخدر، اللحمية ممكن تنعمل على السنة. وأنا عملتها لطفل عمره 9 شهور، ما فيش لازمة للتأخير. في ناس بيقول لك يا دكتور إنه اللحمية بتروح لحالها، أو بعد فترة طفل ابن الجيران صوروه، وكان زمان وهو عمره 1.5 كان عنده لحمية، ولما صوروه لقوا وعمره 4-5 سنين فيش عنده لحمية أو دابت. أنا بقول لكم صحيح الكلام هذا،
ليش الطفل يعاني من الاختناق وليش الطفل يعاني من الانسداد؟ هذا ايش اللي بيصير؟ الانف بيكون يعني خلف الانف بيكون حجم صغير، واللحميه بتضلها زي ما هي. فاللحميه لما تكون كبيره في حجم صغير تظهر كبيره، لكن لما الطفل يكبر والانف حجم الانف خلف الانف يكبر، فاللحميه حتبدو ضئيله وتبدا تتوسع، وممكن الطفل يبدا يتنفس كويس. ولكن انا نصيحتي اذا اكتشف انه في لحميه، في عند الطفل من عمر سنه، بنصح الستات وبنصح الامهات وبنصح الاباء انه والاجداد طبعا انه يعملوها بدون خوف، وفيش اي مشكله ان شاء الله. اتمنى ان تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، اتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك في القناه، وطبعا مع تفعيل الجرس. احنا كل يوم بننزل فيديو، ادعمونا ان شاء الله. وكان معكم الدكتور محمد القرشلي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.